هذا هو الموتور 2 لتر 150 ديال الخيل اللي كيجي في الديوانه ديالو تقريبا. هذه المسالة هذه كتكون طافية حيت كيحيدوا منها هاد اللعيبة هذه، حيت الناس الله يهديهم كيسرقوه. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كيف ما كتشوفوا اليوم احنا مرة اخرى في الجهة ديال بريمن باش نجيو نشوفوا واحد الطوموبيل لواحد من المتتبعين ديال القناه. كيف ما كتشوفوا هنايا المحبوبة اللي هي تيغوان R-Line. هاد تيغوان R-Line موديل 2022، نوريها لكم، موديل 2022، كيجيو فيها jantes ديال 19. عندك ال i-Culasse القدام، عندك ال R-Line في الخارج والداخل عندك. دابا نشوفوا الداخل حتى هو كيجيو فيها هاد ال jantes هادو اللي زوين. كاينين هادو، كاينين ديال 20 من الجنب، كتجي على هاد الشكل هذا. هادي موديل 2022، موديل 2022 تجي على هاد الشكل هذا من اللور. و جينا باش نقلبها ونشوفها واش كلشي هو هذاك، واش الطوموبيل مزيانه ولا لا. هنا كيف ما كتشوفوا كتجي من الداخل بالجلد، هذه R-Line الداخل والخارج، حيت فيها الكراسة حتى هما R-Line، ما فيهاش toit ouvrant panoramique. ال kilométrage فيها هو 150 الف كيلومتر. هنا كيف ما كتشوف 150 ديال الخيل، الموتور ديزل، 153 الف كيلومتر اللي ضاربه، موديل شهر 1 2022، يعني الموديل فيها جديد. kilométrage فيهم حتى هما مزيانين، ما نطالعش بزاف، 150 الف. بالنسبة للموتور نشوفوه حتى هو، نشوفوا الموتور. بالنسبة لما كيبان مزيان. المهم الطوموبيل غادي تقلب مزيان. نصور لكم غير الطوموبيل باش تعرفوا حتى نتوما تكون عندكم فكرة على الاثمنه هنايا، على الطوموبيلات شحال دايرين. بالنسبة لهاد المسالة هادي كتعني بزاف ديال الحوايج. كتشوف بان الزيت تكفح هنايا، بعض المرات كتقول بان راه الطوموبيل كت consommer الزيت داكشي باش كيزيدوا فيها، بعض المرات المهم بزاف ديال الحوايج. ولكن ملي كتشوف هنايا بان كلشي تبدل عند maison فولكس فاغن، شتي 2025 شهر 1 هو اخر مرة تبدلت لها الزيت، شا هنايا في 151,000، ضربه اكثر دابا، اكثر من 151,000 كيلومتر. الطوموبيل باقي يلاه عندها 3 سنين وشي حاجة، المهم 3 سنين ونص تقريبا. من هاد الناحية هادي كيف ما قلت لكم، اما كت consommer الزيت او لا شي واحد كب هذا، ولكن ما معروفش عليهم بزاف انهم كي consommer الزيت هاد الماطر هادو صراحة. هذا هو الموتور 2 لتر 150 ديال الخيل اللي كيجي في الديوانه ديالو تقريبا. بالنسبة للمتقاعدين كتجي شي 4 المليون و700، عاد زيد عليها البلايك كتجي تقريبا هاد الثمن هذا. المهم من الداخل نشوفوا الطوموبيل، كيجيك هنا الجلد، وفي هاد البلاصة فيها siège à mémoire يعني électrique، وكتجي لهنايا هنا كت mémoriser كيفاش كتجلس نتايا position ديالك، والسيد اللي كيركب، السيدة اللي كتركب المدام ولا شي حاجة كتورك على جوج كتبدل ال position. هذاك الشيء باش كيتسمى siège à mémoire. هنا ال lombière اللي بغيتي تزيدو تنقصها. المهم زوينين فيها les options. من الناحية ديال الداخل كتجي على هذا الشكل هذا، فيها l'écran الكبير، هذا هو اكبر écran كيجي فيهم، هذا الديسكوفري برو. بالنسبة للداخل هنا عندك ال clim digitale، عندك هنايا ال boîte à vitesses automatique، start and stop كت stationner راسها، وعندك les parcs radar من قدام واللور، وال auto hold هذا راه معروف، هذا كيعاونك في الطلعة. بالنسبة كت démarrer ش بال bouton، نشوفو نقلبو على الساروت، ها هي démarrer الطوموبيل، نسدو الباب باش ما تبقاش كتصوني. شوف كت démarrer ديك الساعة. عندك les palettes au volant هنايا. بالنسبة لهنا كيف ما كتشوفوا ACC، عندك بزاف ديال les options اللي هنايا كتختار منهم، وهنا كتزيد ال volume وتنقصو. هاد المسالة هادي كتكون طافية حيت كيحيدوا منها هاد اللعيبة هادي، حيت الناس الله يهديهم كيسرقوهم. كيف ما كتشوفوا كيجي l'écran فيها digital، وكيف ما قلت لكم les palettes au volant. طوموبيل زعما صراحة حتى لدابا كلشي مزيان فيها، حتى من الناحية ديال الكرسي. شوفوا معايا الكرسي، شوفوا معايا الكرسي كيفاش داير، ما تقولش ضرب هاد ال kilométrage كامل. المهم ال kilométrage انا نقول لكم دابا تكونوا شفتوه، اللي هو 153 الف كيلومتر. وهادشي كامل كلشي تبدل عند ال maison فولكس فاغن، يعني هاد الطوموبيل هادي كلشي مبدل، يعني غتمشي مرتاح بالكتاب ديالها، بالمسائل، بكلشي. واخا الكتاب دابا راه كلشي ولا دابا digital، يعني كتمشي عند maison كتقول لهم، هما كيقولوا لك هاد امتى تبدل لها الزيت، امتى تبدل لها كلشي. نشوفوا ال coffre ديال الطوموبيل كيفاش جاي، ماشي électrique، في هاد اللعيبة هادي مهرسه، كاين ماشي مشكل اللي كتبدل. شوفوا ال coffre هنايا كيجي فيه ال pneus de secours، كيجي هنايا حتى لدابا، يعني كلشي كيبان مزيان. عندك كاميرا هنايا. واحد المسالة اللي كاينه حتى هنايا هي détecteur d'angle mort، وعندك حتى les rétroviseurs rabattables كيتجمعوا الا بغيتي تجمعهم. وبالنسبة للثمن ديال الطوموبيل اللي هو المهم بزاف، اللي هو 28780، وإلا خرجت l'export كتبقى ب 24184. موديل 2022 ضرب 153000 كيلومتر، 150 ديال الخيل ديزل. هذا هو الثمن والسعر الصافي ديالها، او الثمن بلا TVA. قولوا لي كي جاتكم الطوموبيل. نتمنى تكون عجباتكم الفيديو وتكونوا استفدتوا من الثمن وتعرفتوا الاثمنه ديال هنا في المانيا شحال دايرين تيغوان R-Line. نشوفكم في الفيديو الجاي والسلام عليكم.